السلام عليكم. جاوني بزاف ديال الناس اللي بغاو يتعلموا الرسم، نتمنى تتبعوا معايا مزيان، واللي عنده شي كاستيون ولا شي حاجه في يلاشيها في كومونتير ولا يدخل بريفي معايا. داكا الو كيف ما يعني اللي كيبغي يرسم ولا اللي كيرسم ديجا، يعني اول حاجه كيبدا كيرسم بها هي ان سواء كيبدا بالوجه اولا الملامح د الوجه، مثلا كيبدا بالفم العينين، ولكن الاكثريه كيبدا بالوجه. اول ليسون اللي غادي ندير هي كدير تعلم ترسم وجه. بالنسبه للناس اللي عاد باغيين يتعلموا الرسم ولا اللي كينقلوا بزاف وتلقاو مشكل ملي كيبغيو يرسموا من دماغهم، غنعطيهم واحد التكنيك. كاين بزاف ديال لي تكنيك اللي الناس كيرسموا بهم، كاين كل واحد وفاش كيرتاح، ولكن اللي انصحكم بها يعني تشوفوا لا تكنيك ديالي، وعلاش لا تدخلوا اليوتيوب وتقلبوا على دوطخ تكنيك ديال الرسم، ولكن نتوما اختاروا لا تكنيك اللي نتوما ترتاحوا فيها. كيف ما قلت لكم نستعملوا ان سيركل كوم ريفيرونس باش نرسموا الوجه. يعني اول حاجه خصكم تعلموا ترسموا ان سيركل، خصكم بيان سور كلشي كيعرف يرسم سيركل. نقول لكم منين جاي هاد لا تكنيك ديال السيركل. الا جينا نرسموا واحد الجمجمه ديال بنادم باغ اكزومبل بحال هكا، باغ اكزومبل هادي هي الجمجمه ديال بنادم. الا جينا نشوفوا الساق فين هو هاد الطرف هذا، يعني الفم والنيف كيجيو برا على الساق، والعين كتجي في الوسط. داكوغ. ولا الا جينا نديرو فاس باغ اكزومبل بحال هكا، الساق هو هذا، العينين كيجيو لداخل، النيف كيجي نيشان مع الساق، والفم كيجي برا على الساق. غادي نستعملو هادي في الدائره اللي رسمنا في الاول. في الاول كترسم الساق، كدير واحد لالين في الوسط. هاد لالين هي فين كتبين الاتجاه ديال الوجه، باغ اكزومبل واش فاس واش بالجانب ولا 45 درجه ولا. لازم نشوفوا هنا مثلا هاد الخط هذا راه كيجي هنا، يعني كيجي في الوسط، يعني راه كيشوف لعندكم هنا، يجي الخط هنا راه كيشوف لهيه. سي بون. سينو من بعد يعني باغ اكزومبل سوا كيدور هكا ولا هكا ولا داكو. كتستعملوا عندك لا لين الاولى هادي كتكون ديال النيف، من بعد كتهبطي واحد شويه كدير لا لين ديال الفم، كتهبط شويه كدير التالي ديال الوجه، يعني العينين كتحاول يعني تليميتيهم ما بين واحد دو لين. الا جينا نشوفوا لي زانيم باغ اكزومبل كيكون اللي كيديروا العينين كبار، اللي كاين اللي كيدير العينين صغار. انت شوف العين اللي باغي دير، باغ اكزومبل باغي تحصرها سواء كبيره سواء صغيره، كتحصرها من بين واحد دو لين، باغ اكزومبل اللين الاولى واللين الثانيه. انت هنا كتحصر العين ديالك اللي باغي ترسم. سي بون. داكا. دابا كتبقى تعمر الوجه ديالك، يعني عندك لي لين فين كل حاجه غادي تتحط، من بعد تبقى تعمر يعني الفيس اللي انت باغي ترسم. باغ اكزومبل هكا غادي تطلع هنا، فوالا. لا ميم شوز من الجهه الاخرى، كتحاول ما امكن تجيب داكشي سيميتريك، حيت الخط جاي في الوسط. فوالا. كيف ما قلنا هذا الفم، النيف، العينين، الحجبان. الودن كتجي محصوره ما بين النيف والتالي ديال العينين، يعني هنا ما بين هنا وهنا. دابا الشعر دائما كتحاول تستعمل داك الساخ اللي رسمنا في الاول كوم ريفيرونس ديال الشعر، يعني التالي ديال الشعر. باغ اكزومبل الا كان شي واحد قرع، يعني كتحاول يعني كيمشي على حساب هاد الدائره هذه اللي رسمنا، تيمشي عليها لا كان قرع. ولكن الا عنده الشعر ولا بدا يجي زايد على داك الساخ اللي رسمنا، باغ اكزومبل مثلا انا كنرسم الشعر هكا، غادي يجي هكا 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 هكا، لا ميم شوز من الناحيه. كتحاول تمشي على داك الساق اللي رسمتي. نعاودو نرسمو وجه واحد اخر.
الوجه يعني بالجنب يعني دو بروفيل. لا ميم شوز كترسم اون لين بلوتو ان سيركل، كدير اللين ديالك في الوسط يعني في الجنب يعني كيشوف هكا. كتبدا قلنا النيف كيجي في التالي ديال الساقل يعني تمشي هكا فين كيتلاقى هو فين غيكون النيف. الفم شويه لتحت، التالي د الوجه هنا، العينين ما بين دو ساقل سي بون. الوغ العينين كاينين العين ديال الفاس ماشي هي عين ديال جنب، يعني غير في بوينت فيو ديال بنادم. اما في لا رياليتي راه نفس العين، غير ملي كتكون دايره ماشي هي اللي كتكون فاس. الوغ ملي كتكون فاس باغ اكزومبل كتكون العين دايره بحال هكا، كتكون يعني عريضه، يعني كتبان كامله. باغ كونطخ العين بالجنب يعني كتبان عندنا البؤبؤ كيبان هو اللي كيبان هنا، يعني كتكون صغيره وكيجي البؤبؤ في هذا القنت. ولكن الا كان كيشوف باغ اكزومبل لهاد الجهه ولا بحال هكا مثلا كترسم العين خاويه يعني مفيهاش البؤبؤ، مثلا كيشوف لهاد الجهه دير لها بحال هكا، هادي هي العين مزيان. الوغ غادي نجيو نرجعو للديسان ديالنا، درنا الساقل درنا لي لين ديالنا، غادي نبداو نعمرو الوجه. الوغ ملي تجي تعمر الوجه مثلا يعني ترسم غير الكونتور د الوجه، يعني تحاول تخيل في دماغك بان الوجه ما جايش بلا، راه غادي مثلا في الفورهيد مثلا في الجبهه راه غادي يعني كيدخل في النيف تيخرج النيف كيرجع يدخل عاوتاني الفم لا ميم شوز لتحت ديال الوجه، فهمتوا؟ الوغ ملي تكونوا كترسموا تحاولوا تخيلوا هذا الشيء. الوغ اللي نبغي تبقاو عاقلين عليه هو كتبداو يعني في التالي ديال هاد الساق كتحاولوا تبداو الجبهه. الوغ ملي كتوصلوا للعين عندنا في جهه العين النيف كيتقوس يعني كيدخل وتيرجع يخرج، يعني في التالي ديال العينين غادي يدخل وغادي يعاود يخرج وغادي يوصل حتى للتالي ديال داك الخط اللي قلنا. فوالا لا ميم شوز الفم، عاوتاني الفم غتوصلوا لداك الخط اللي رسمتو ديال الفم تحاولوا تدخلوا فيه وتخرجوا تبينوا يعني اللبس شنايف باغ اكزومبل بحال هكا عاوتاني التالي د الوجه كطلع. الوغ هنا الودن ما كتجيش برا وما كتجيش لداخل بزاف، كتجي في الوسط ديال الساق مثلا، وكيف ما قلنا كتجي من بين العين من بين التالي العين والنيف يعني تجي هنايا. فوالا سي بون. الوغ الشعر نرسمو العين بعدا كيف ما قلنا هنايا سواء هكا ولا هكا. سي بون غادي نرسمو الشعر لا ميم شوز كيف ما قلنا هنايا غادي نستعملو داك الساقل كوم ريفيرونس، يعني نبقاو غاديين على داك الساقل. كتعمر لداخل الشعر كتبقى غادي معاه. هنا العنق كيجي خارج غير شويه من هنايا، غير في الاول ديال التالي د الوجه. فوالا ما تخرجوش من الودن يعني من التالي ديال داك الساق اللي رسمنا، من التالي ديالو كتخرج العنق بحال هكا. فوالا الوغ ملي كتساليو كتبقاو تمسحوا دوك لي لين اللي درنا في الوسط. سي بون هادي هي تكون اللوسون ديالنا الاولى. نتمنى تكونوا تعلمتوا كيفاش ترسموا الوجه ديال البنادم. الوغ نتمنى تكونوا تعلمتوا كي ديروا ترسموا وجه فاس ولا بروفيل
هادو هما لي زيتاب الاولى ديال الرسم. يعني خص كلشي يكون كيعرف يرسم. هادي مثلا باغ اكزومبل اللي باغي يدير مونغا ديالو ولا يعني سي بروبر كاركتير، يعني خصو يكون كيعرف يرسم الوجه، وعادي يدوز مثلا يدوز الكور ولا يدوز لي بوستور ديال بنادم، يدوز لي زيفي، يدوز داكور. حاجه واحده اخرى نوصيكم بها هما تعلموا كي دير ترسموا العين، كي دير ترسموا النيف، كي دير ترسموا الفم، يعني باش تكون عندكم واحد التنوع في لي كاركتر.